يمه، هذا ام عباس السحاره. شوف امير، انت شايف الورق هذا وانتم شايفينه، بيه 54 كرت مختلفات، okay؟ افتح ايدك هيك، اريدك تفكر باي كرت ببالك، اختار اي كرت. اختاريت؟ ايه. طيب. يعني ايه، اختارت. اختاريت؟ طيب، اللي اختاريته لونه احمر لو اسود؟ يصير يعني احكي؟ إيه، احكي. احمر. احمر. طيب، الاحمر اكو بيه شكلين، القلب والدينار، هذا شلون النجمه. إيه. انت دينار لو قلب؟ ايه، دينار. دينار؟ ايه. طيب، رقم لو حرف؟ رقم. قوله، شنو هو؟ 8. 8. شوف، انا ما راح اسوي لك اياها بالطريقة الكلاسيكية انه ادور الكروت واطلع لك رقم 8 او شوف، انا جبت وياي سيم. إيه. تمام، سيم طبيعي، اكيد كلنا شايفين، وعندي هنا هاي جداحه، اريدك تركز على هذا السيم. تعال شوف، قرب بقى. 8، الدينار، الورقة اللي انت اختاريتها، صح؟ ما كنت شيء. سيم. إيه، طبيعي. صحيح. طيب، الباكيت كان بيدك، ما سألت ليش بيدي، مو؟ اي صدق. هاي عبارة ازرق، صح؟ راح امشي افتحها، تمام؟ وراح امشي على الكروت كرت كرت وادور على ال8، تمام؟ إيه. ال8 الدينار اللي انت اختاريتها وطلعت لك اياها بالسين. خلينا نشوف ال8. هاي ال8. إيه. الدينار، صح؟ شوف، هذا الورق كليته راح اخليه فوقها، okay؟ العلبة يا لون؟ ازرق. والورق كان من ورا؟ احمر. ازرق. ازرق، إيه، من ورا. ايه، شوف، الورق هذا كليته صار لونه احمر ما عدا ورقة واحدة بقت لونها ازرق. خلينا نشوف هاي الورقة اللي هي ترى ما كنت 8 الدينار. ركز، افتح ايدك هيك، هي شفتها الوحيدة بعد. بقت زرقاء والورق كليته لونه احمر، صح؟ شوف، بس لفها، هم صارت حمراء. ترى هم ما صارت كنت حمراء والورق كليته صار لونه احمر. يمه، هذا ام عباس السحاره.